Bonjour et bienvenue في هاد لا بارتي الثانية من لا سيري ديال باك ا زيرو واللي هي لا سيري اللي خاص يتفرج فيها اي واحد باغي يبدا البريباراسيون ا زيرو وباغي يجيب الباك ديالو افيك اون تري بون مونسيون. الوغ في هاد لا دوزيام بارتي غادي نخدموا الدرس ديال الديريفاسيون، يعني درس الاشتقاق واللي هو درس مهم بزاف وغادي نشوفوا كيفاش طرق الاجابه على الاسئله وعلى الحالات اللي ممكن تحط لنا في هذا الدرس، وهذا الشيء من خلال الاجابه على واحد العدد ديال الاسئله في هذا التمرين اللي عندنا هنايا اللي قالوا لنا فيه سوا اف اون فونكسيون نيميريك ديفيني بار بهذا الشكل، معرفه بهذا الشكل هذا. كنلاحظ بانها معرفه بجوج ديال الصيغ وبواحد ليماج بواحد الصوره ديال العدد واحد. بطبيعه الحال هادشي شرحته في لا فيديو بريسيدونت كيفاش كنتعاملوا مع هذا النوع، وقلنا بلي اول حاجه كنديروها شنو هي الترجمه ديال هاد المتراجحات على شكل مجالات. يعني شنو؟ يعني هاد اف دو اكس اللي كتساوي هاد الصيغه مني اكس كيكون صغر من واحد عطيها ليا على شكل مجال. يعني مني كنقول لك اكس صغر من واحد يعني واحد لتحت، يعني موال لانفيني حتى لواحد، لانفيني ديما اوفير وبالنسبه لواحد حيت اصغر قطعا حتى هو اوفير. عاوتاني الثانيه هنايا مني اكس كيكون كبر من واحد يعني من واحد للفوق، يعني من واحد حتى بلس لانفيني، يعني لانفيني ديما اوفير وواحد حيت عاوتاني قطعا دونك حتى هو غادي يكون اوفير. وندوزو نجاوبوا على الاسئله ديالنا. لا بروميير كيسيون قالوا لنا نحسبوا لي ليميت. لا ليميت عند موال لانفيني ديال اف دو اكس كتسوى شحال؟ كتسوى لا ليميت عند موال لانفيني ديال الصيغه ديالها، ولكن هي عندها جوج صيغات. شكون فيهم غنحط هنا على حسب لو فوازيناج؟ انا بغيت موال لانفيني. شوف موال لانفيني فاش ما انترفال كاين في هذا، داكشي علاش مهم تحط لي زانترفال. دونك كاين في الاول يعني غنخدم بالاولى، يعني ديال اكس اكس بو اكس موان 1 فاكتور دو اكس بو اكس بلس 1. دابا هذه سي اون ليميت، واول حاجه دائما كنقولها لكم بور كالكولي اون ليميت لا بروميير دي شوز افير شنو هي التعويض المباشر. هذا التعويض المباشر وبيان لو كالكول ديريكت كنديرو يا اما مونطالمون يا اما في البغويون، يعني في ورقه ديال الوسخ. ما كنديروش في ورقه التحرير، ما كنكتبش لهم موال لانفيني مضروبه في اكسبونونسيال اس موال لانفيني، هذيك الخدمه ما كدارش. اوكي الوغ انا غادي نديرو بلو فير غير باش تعرفوا بلي هادشي اللي غنكتب بالخضر راه ما كيدارش في ورقه التحرير. اوكي غير باش تفهموا نتوما. الوغ اكس طون فيغ موال لانفيني، يعني هاد اكس غيسوى موال لانفيني اكس بو اس موال لانفيني شحال كيعطينا؟ كيعطينا زيرو، وزيرو في موال لانفيني سي اون فورم انديتيرميني شكل غير محدد ياك، ولكن هذه قاعده كنعرفوها شحال كتسوى. اكس اكس بو اكس عند موال لانفيني قاعده كتسوى زيرو ناقص واحد، هاكا كيبقى ناقص واحد. اكس بو ديال موال لانفيني كيسوى زيرو زائد داك واحد اللي بقى. الوغ هذا الشيء شحال غادي يسوى؟ شوفوا معايا هنا، صفر ناقص واحد في صفر هي صفر مشى في حالو، زائد واحد راه كتبقى ديريكتومون هي واحد. اوكي هذه الليميت الاولى. بيان سور ملي كنحسب اون ليميت كيخصني نبروفي نجوستيفي نبرهن كيفاش لقيتها. ما نقدرش نكتب ديريكتومون كتساوي واحد. شنو كنحطو؟ كنكتبو كار يعني بالعربيه لان، وكنحط القواعد اللي خدمت بهم. كار لا ليميت عند موال لانفيني ديال اكس اكس بو اكس كتسوى زيرو، اي ليميت عند موال لانفيني ديال اكس بو اكس حتى هي كتسوى زيرو. هادو هما باش خدمنا. ندوز لا ليميت الثانيه اللي هي شنو؟ لا ليميت عند بلس لانفيني ديال لا فونكسيون اف دو اكس، سيتادير لا ليميت عند بلس لانفيني ديال الصيغه اف دو اكس عند بلس لانفيني يعني الثانيه، يعني هذه يعني ديال اكس ln اكس موان 1 موان ln اكس. ونفس الحاجه عاوتاني غادي نديرو هنايا التعويض المباشر. كنعوض هاد المره ببلس لانفيني. بلس لانفيني مضروب بلس لانفيني ناقص واحد هو بلس لانفيني، و ln بلس لانفيني هو بلس لانفيني، يعني بلس لانفيني في بلس لانفيني هادشي كامل كيسوى بلس لانفيني ناقص عاوتاني هادي شحال كتسوى؟ ln بلس لانفيني هي بلس لانفيني، دونك بلس لانفيني موان بلس لانفيني اللي هي شنو؟ سي اون فورم انديتيرميني. الوغ شنو غنديرو في هذه الحاله؟ بيان سور كيبان لكم هنا شنو نقدروا نديرو التعميل ياك. نقدر نعمل بهذه ياك عندي عامل مشترك دونك غادي نعمل بها. دونك غادي ندير كتساوي لا ليميت عند بلس لانفيني ديال شنو؟ ديال ln اكس ناقص واحد عامل. الا خديت ln اكس ناقص واحد من هاد الاولى شنو غيبقى؟ غيبقى غير هاد الاكس، كتبوا هنا اكس غتبقى ناقص. الا خديت ln اكس ناقص واحد من هذه كامله شنو غيبقى؟ راه هذه هي نيت مضروبه في واحد ياك، دونك الا خديتيها غتبقى داك واحد غير ما كنبينوش. اوكي من بعد نمشي نحسب نشوف هادشي شحال غادي يعطيني. تبع معايا عافاك. عند بلس لانفيني هادشي شحال كيسوى؟ هذا شحال كيسوى؟ كيسوى بلس لانفيني ياك. وهادشي شحال كيسوى؟ حتى هو بلس لانفيني، يعني ln بلس لانفيني هي بلس لانفيني.
و بلس لانفيني ضربتيه في بلس لانفيني شحال غادي يعطينا؟ غيعطينا حتى هو بلس لانفيني. اوكي هذه ماشي فورما ديتيرميني، بلس لانفيني مضروب بلس لانفيني سا دون بلس لانفيني. بيان سور عاوتاني خاص البرهان، كار لا ليميت عند بلس لانفيني ديال اكس موان 1 راه كتسوى بلس لانفيني. Et par conséquence la limite عند plus l'infini ديال هاد الاخرى ديال ln x ناقص واحد غتسوى plus l'infini. وهكا كنكونوا جاوبنا على هاد لي دو ليميت بالطريقه الاولى بالتعويض المباشر، بالنسبه للثانيه بالطريقه ديال التعميم. نتمنى يكونوا واضحين، وندوز للسؤال الموالي هو علاش داير الفيلم كامل. Alors, la question الثانية في هذا l'exercice قالوا لنا فيها étudier la dérivabilité à droite de 1 ديال la fonction f ودرس اشتقاق الدالة f على اليمين ديال a. نديرو ان بتي رابيل بعدا، ان بتي فلاش باك على كيفاش كندرسوا لا ديريفابيليتي ديال لي فونكسيون في شي عدد. شوف معايا هنايا on dit qu'une fonction f كنقولوا باللي شي دالة f est dérivable en a قابلة للاشتقاق في a في واحد العدد a. اوكي عدد امتى؟ الا كانت عندي لا ليميت مني اكس طون فيغ ا، مني اكس كيقرب لا ديال شنو هي؟ سي اون ليميت. ليميت ديال اش؟ ديال اف دو اكس ناقص اف دو ا على اكس موا ا. الا هاد الليميت كامله مالها؟ الا سوات ليا شي حاجه ال، شي عدد حقيقي ان نومبر ريال ال، وهاد ال هذا ما خصيش يكون لانفيني، ما خصوش يخرج ليا بلس لانفيني ولا موان لانفيني. ديك الساعه كنقول بلي راها ديريفابل. يعني امتى ما غتكونش ديريفابل؟ مني كيخرج ليا هاد الليميت هادي كتعطيني بلس لانفيني او لا موان لانفيني. دونك الفكره باينه، ندوزو نطبقوها على لا كيسيون. دونك حنا بغينا ندرسو لا ديريفابيليتي ديال لا فونكسيون اف ا droite de a de 1 plutôt. alors غادي نمشي ديريكتومون وغادي نحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ. غير هو هنا ما قالوش ليا او فوازيناج دو ا، حدد ليا بالضبط اكس كيقرب لا ولكن ا دغوات يعني من جهه اليمين. يعني ما غنحسبش لا ليميت عند واحد وصافي، لا خصني نحدد عند واحد بلس، يعني واحد من جهه اليمين ديال شنو؟ نحط القاعده اف دو اكس ناقص اف ديال واحد على اكس ناقص واحد، غير بلاصه ا جا واحد. ونكمل هادشي بشويه عليا. لا ليميت عند x طون فيغ 1 بلس ديال شنو؟ دابا هنا خصني نعرف شكون هي لا فورمول اللي غنحط، لان تفكر معايا بلي اف دو اكس عندها جوج ديال الصيغ. انا كنقرب لواحد من جهه اليمين، قلب ليا هنايا واحد من جهه اليمين في لا بلاصه كاين واحد، كاين فيهم بجوج، ولكن انا قلت لك واحد بلس يعني واحد من جهه اليمين. دونك واحد من جهه اليمين ديال واحد هو هذا. هنا راه كاين اليسر ديال واحد، انا اليمين ديال سي لا دغوات دو 1. دونك غنخدم بهاد الثانيه هادي. اوكي دونك غنحط الصيغه ديالها اكس ln x ناقص واحد ناقص ln x ناقص واحد. ها هي الصيغه ديالتها حطيناها، ناقص f ديال واحد. اف ديال واحد، اف ديال واحد عندكم جوج ديال لي بوسيبيليتي، يا اما غير خصك تحسبها يا اما تكون محسوبه. في هذه الحاله محسوبه. شحال كتسوى؟ زيرو على كلشي على اش؟ على اكس موان 1 يعني سيغ اكس موان 1 كتساوي. ونرجع لهنا لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس واحد على اليمين ديال شنو؟ غنعاود نكتبها هي نيت اكس ln اكس موان 1 ناقص ln اكس موان 1 ناقص زيرو مشى في حالو على شنو؟ على اكس موان 1. سي اون ليميت دونك كوم نيمبورت كيل ليميت. اول حاجه نديرها فاش نحسبها هي ندير التعويض المباشر. الا جينا هنا ودرنا التعويض المباشر شوفوا شنو غتعطيني عافاكم. اكس طون فيغ 1 يعني كنعوض اكس ب 1. 1 moins 1 c'est 0. ln 0 déjà c'est 0 plus 0 plus غتعطينا 0 على 0. c'est une forme indéterminée باينه ياك كتبان من الطياره. الفوق غيعطيك صفر والتحت غادي تعطيك واحد ناقص واحد صفر. صفر على صفر فورم انديتيرميني. شنو غنديروا هنا؟ هو في الحقيقه غنديروا نفس الحاجه اللي كنا درناها فاش حسبنا لا ليميت في لا كيسيون بريسيدونت. اللي درنا شنو؟ غير التعميل، غير غتعمل ليا ب ln اكس. شوف معايا هنا بسيطه بزاف. دونك غادي نكتب كتساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس بطبيعه الحال عمل ليا ب ln اكس ناقص واحد ln اكس موان 1 عامل الاش الاكس ناقص واحد اللي غيبقى هنا. شفنا كيفاش كلشي على اكس ناقص واحد. دابا كلكم بان لكم شنو غنديروا ياك؟ غنختزلوا. Alors, si on simplifie par x moins 1, on aura la limite quand x tend vers 1 plus ديال شنو؟ ديال ln x moins 1.
الوغ دابا هادي الا بغينا نحسبوا شنو غادي نديروا باش نحسبوها. شوف معايا عافاكم، نقدر نحسبها مونطالمون وغتبان لي النتيجه. واحد بلس ناقص واحد، واحد ناقص واحد هي زيرو. اش من زيرو؟ زيرو بلس، حيت هاد واحد اللي كبير. زيرو بلس و الين زيرو بلس هي موان لانفيني، ولكن راه خصني شنو غنكتب. شوف شنو كنديروا ما يسمى لو شونجمون دو فاريابل، يعني كندير تغيير المتغير. اون بوز نضع واحد تي كتساوي داكشي اللي وصل الين اكس ناقص واحد. علاش؟ حيت ما عنديش شي قاعده فيها الين اكس ناقص واحد بوحدها. القواعد عندي فيهم الين وسط منها غير حرف واحد. كندير تغيير متغير، يعني كندير واحد الحرف واحد كيمثل هادشي كامل. نضع تي كيساوي اكس موان 1. شوف معايا عافاك، مني اكس كيمشي لواحد بلس هذاك تي لاش غادي يمشي؟ مني اكس كيمشي لواحد بلس، راه هنايا اكس هو اللي كيقرب لواحد بلس. مني اكس غيمشي لواحد بلس، واحد من جهه اليمين. هاد التي هذا لاش غيقرب؟ عوض، يعني دير ليا بلاصه اكس دير ليا واحد. واحد ناقص واحد هي زيرو. اش من زيرو؟ زيرو بلس. علاش؟ حيت واحد بلس واحد من جهه اليمين راه كبر من واحد، دونك تي طونفيغ زيرو بلس. من بعد شنو كندير؟ كنقول تساوي لا ليميت كون ماشي اكس ما بقاش اكس كيولي شنو؟ تي. دونك كون تي طونفيغ اش زيرو بلس ديالو تبدل الفوازيناج ديال الين. ما غنكتبش اكس ناقص واحد، صافي ما بقاش الاكس مازال. شنو كتسوى اكس ناقص واحد؟ شنو درنا بلاصتها؟ درنا بلاصتها تي كتساوي شحال؟ لا ليميت عند زيرو بلس ديال الين تي باينه، ما يغركمش هذا الحرف، راه بحال قلتي لا ليميت كون اكس طونفيغ زيرو ديال الين اكس كتسوى موان لانفيني. هذه قاعده في الدرس. دابا ملي حسبنا هاد الليميت هذه عافاكم، هاد الليميت حسبناها ولقينا موان لانفيني، واش غنقول اف ديريفابل ولا ماشي ديريفابل؟ في هذه الحاله ماشي ديريفابل. شوف شنو غنكتب، دونك اف ني با ديريفابل. فينا بلاصه في البلاصه فين حسبت لا ليميت، يعني ني با ديريفابل à droite de 1. tout simplement. علاش؟ لانني حسبت لا ليميت ديال القاعده وخرجت لي ما كتعطينيش عدد حقيقي، ما كتعطينيش ان نومبر ريال، مي بلوتو كتعطيني لانفيني. في هذه الحاله كنقول ماشي ديريفابل. امتى غنقول ديريفابل؟ مني كتعطيني عدد موجب سالب صفر، المهم عدد. نتمنى تكونوا فهمتوا وندوزوا لا سويت ديال لا كيستيون. دائما في نفس السؤال قالوا لنا انتربريتي لو ريزولتا جيومتريكمون، اول النتيجه هندسيا. الوغ التتمه ديال السؤال قالوا لنا فيها انتربريتي جيومتريكمون هاد لو ريزولتا اللي لقينا. لو ريزولتا ديالاش؟ ديال ليتود ديال الديريفابيليتي، وبالضبط ديال النتيجه ديال النهايه اللي حسبنا. ديما لانتربريتاسيون عافاكم، لانتربريتاسيون جيومتريك، التاويلات الهندسيه في الدرس ديال الاشتقاق ديال الديريفاسيون كيكونوا بالاعتماد على شنو؟ على لا ليميت ديال القاعده اللي حسبتي. الوغ شوف شنو حسبنا حنايا، غادي نكتب لهم هنا اون لدينا لا ليميت عند واحد بلس، يعني واحد على اليمين، يعني كتقول لهم شنو حسبتي وشنو لقيتي. ناقص اف ديال واحد على اكس ناقص واحد. شحال كنا لقينا فيها؟ كنا لقينا فيها موان لانفيني. مني كتلقى موان لانفيني، انا الريزومي غادي نحطو لكم. مني كتلقى موان لانفيني اشنو كتقول؟ ديريكتومون كتقول دونك سي دو اف لا كورب ديال اف شنو عندها؟ سي دو اف ادمي تقبل اون دومي. اون فوا تحسب الليميت عند واحد عند اليمين ولا على اليسار، يعني ماشي واحد عادي، يعني غير النص ديالو على اليمين ولا على اليسار، كتولي تهضر على اون دومي. اون دومي كوا؟ اون دومي طونجونت. هاد لا دومي طونجونت كيفاش دايره؟ اون فوا كتلقى لانفيني كتقول باللي راه اون دومي طونجونت اللي هي فيرتيكال. اوكي، اون دومي طونجونت فيرتيكال. ولكن مازال ما ساليتيش. فيرتيكال فاش كتكون دومي طونجونت فيرتيكال فيها جوج الانواع، فيها يا اما دومي طونجونت فيرتيكال فيغ لو هو يعني نحو الاعلى، او لا فيغ لو با نحو الاسفل. انا نعطيك واحد التقنيه بسيطه كيفاش تعقل عليها. اوكي، دابا حنا ديما فاش كنلقاو دومي طونجونت كنكونوا حسبنا لا ليميت يا اما ادغوات يا اما اغوش، ماشي ليميت عاديه يعني عند ان نومبر كومبلي، كنكونوا يا اما غير النصف اللي في اليمين او لا اللي في اليسار. ديك الساعات كنقول دومي طونجونت. دابا باش غنعرفها واش فيغ لو ولا فيغ لو با، ديجا فاش كتكون هذه فيرتيكال كتكون راك لقيتي لانفيني. شوف شنو كندير، كناخذ لو سيني الاشاره ديال الفوازيناج اللي حسبت فيه، يعني واش اليمين ولا اليسار، هاد لو سيني هذا كنضربو في لو سيني ديال لانفيني اللي لقيت. وتبع معايا باش تعقل اون فوا بور توت، ما تبقاش مازال تلفلك امتى دير فيغ لو هو امتى فيغ لو با.
كناخذ لو سيني ديال لو فوازيناج، واش على اليمين ولا على اليسار؟ لا على اليمين يعني بلوس، كنضرب لو سيني، هذا لو سيني هذا مضروب في لو سيني اللي لقيت ديال لانفيني الموان. الا لقيت النتيجه بلوس، وراه باينه ملي كنقول لك بلوس يعني الفوق، ملي كنتبرك على الفوليوم بلوس راه كيتزاد الفوق، دونك بلوس فيغ لو هو. الا لقيت الضرب ديال هذا لو برودوي موان، دونك فيغ لو با. الوغ حنا شنو عندنا هنا؟ بلوس موان، le plus في الموان ça donne moins, donc il s'agit d'une demi-tangente verticale vers le bas, نحو الأسفل. اوكي، نتمنى تكونوا استوعبتوا هذه الطريقة هذه. دونك قلنا une demi-tangente verticale vers le bas. فينا بلاصة بيان سور au point في النقطة ذات الأفصول d'abscisse x ايغال شنو؟ ايغال العدد اللي حسبتنا فيه لا ليميت، يعني واحد ايغال 1. اوكي، دونك هذه هي الانتربريتاسيون ديال السؤال الثاني. بطبيعه الحال الريزومي ديال هاد لي زانتربريتاسيون كاملين راه غادي تلقاوني حطيتهم لكم في لو كونت ديالي انستغرام، داكوغ، باش يبقاو ديما مرتبين، وشاك فوا بغيتوهم غترجعوا لهم وغتلقاوهم هما والملخصات ديال كاع الدروس اللي كنديروهم. ندوزو لا كيسيون الثالثه باش نكملوا التمرين ديالنا. Alors, la question الثالثة باينة، قالوا لنا فيها étudier la dérivabilité ديال la fonction f au voisinage de 0. يعني هنا ما قالوش لنا à droite ولا à gauche، 0 وصافي. دونك باينة étude ديال dérivabilité كنعرف بلي خصني نحسب une limite. laquelle هي هذه la limite quand x tend vers le voisinage اللي بغاو 0. واش à droite à gauche ما قالوش au voisinage de 0 صافي، يعني انت كتخلي 0 ديال شنو؟ ديال f de x ناقص f de 0 على x ناقص 0 كتسوى لا ليميت عند 0 ديال شنو؟ رومبلاسي ليا اف دو اكس شكون هي؟ نرجع عاوتاني لهنا باش نعرف اش من وحده فيهم نخدم بها. انا الفوازيناج اللي كيهضروا عليه هو صفر، ياك؟ صفر في اش من مجال فاش كاين؟ واش في الاول ولا في الثاني؟ حيت هو اللي غيمكنني نعرف موال لانفينيتا الواحد راه 0 بقى هنا، اما من واحد للفوق راه ما كاينش 0، دونك انا خدام بهاد الاولى هادي، دونك غنكتبها هنايا x po x moins 1 facteur de x po x plus 1 moins f de 0. عاوتاني f de 0 يا اما يكونوا عطاوها ليا يا اما خصني نحسبها. انا ما عطاوهاش ليا، عطاوني f de 1، انا خصني f de 0، دونك خصني نحسبها. وحتى فاش نحسبها فين غنحسبها؟ واش بالاولى ولا الثانيه؟ غنحسبها بهذاك الانترفال اللي فيه 0 اللي هي الاولى، دونك في هذه. شوفوا معايا عافاكم الا حسبناها هنا دغيا نحسبوا نشوفوا شحال كتعطينا f ديال 0 في شي حاجه مشات ناقص واحد في اكس بو 0. شحال هو اكس بو 0؟ هو واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد، ناقص واحد زائد واحد 0. واضحه الشباب؟ اللي ما فهمهاش يعاود كيفاش حسبتها، راه بسيطه بزاف غير باش ما نضيعوش الوقت. دونك اف دو 0 هي 0 على شنو؟ على اكس ناقص 0. صافي اكس ناقص 0 راه هي اكس، وخاصنا نحسبوا هاد الليميت. دونك بيان سور لا ليميت عند 0 ديال شنو؟ هنا بيان سور هذا غادي نشروه، دونك غادي تعطينا اكس بو اكس مضروبه في اكس بو اكس، يعني اكس بو جوج اكس ناقص واحد في اكس بو اكس هي اكس بو اكس زائد واحد ناقص صفر مشى في حاله على اكس. بيان سور هاد لا ليميت هادي خصنا نحسبوها. الا جينا حسبناها دون فاسون ديريكت، يعني عوضنا مباشره، غتعطينا صفر في شي حاجه مشات بلا ما نصدع راسي، حيت صفر مضروب في شي حاجه راه صفر. اكس بو 0 واحد مع الناقص ناقص واحد، ناقص واحد زائد واحد 0 على 0 فورم انديتيرميني. واضحه الشباب ياك؟ الوغ دابا خصنا نقلبوا على شي طريقه. شوفوا معايا، غتفكروا الا كنتو ضابطين القواعد ديال ليكسبونونسيال اللي غادي نحطهم لكم حتى هما في ريزومي، باللي كاين في القواعد ديال لي ليميت ليكسبونونسيال كاين واحد الجزء فيه اكس بو اكس ناقص واحد على اكس، ياك؟ هنايا عندي اكس بو اكس زائد واحد على اكس، نساو هذه ساهل حالها. عندي الاشاره شنو نقدر ندير باش يولي ناقص؟ غادي نعمل بناقص، دونك داكشي اللي غندير هنا كتساوي لا ليميت عند 0 ديال اكس بو 2 اكس ناقص فتح القوس عمل اكس بو اكس ناقص واحد على اكس. علاش درت هذا التعميل؟ غير باش تبان اكس بو اكس موان 1 على اكس. علاش؟ حيت هي قاعده كنتوفروا عليها في الدرس. اما اكس بو اكس ناقص اكس بو اكس زائد واحد على اكس ما عندناش في الدرس. اوكي، الوغ من بعد شنو غنديروا؟ توت سامبلومون قسم عليهم المقام. شنو زعما قسم عليهم المقام؟ فاش كيكون عندك ا زائد ولا ناقص ب على سي كنقول لك قسم المقام، يعني هذا على هذا زائد هذا على هذا. الوغ نفس الحاجه غنديروها هنا، كتساوي لا ليميت عند 0 ديال هذه على هذه، يعني اكس بو 2 اكس على اكس ناقص هذه على هذه، يعني اكس بو اكس موان 1 على اكس.
كتسوى لا ليميت عند زيرو ديال بيان سور هنا كاين اختزال مشات فحالها باي باي دونك اكس بو 2 اكس هي بوحدها اللي غتبقى مشات هذه مع هذه ناقص اكس بو اكس موان 1 سور اكس. انا دابا نشوفوا هادشي شحال كيسوى. اكس بو جوج في صفر حيت كتعوض بصفر، اكس بو صفر راه هو ديريكتومون واحد دونك عقل عليها هذه كتسوى واحد. بالنسبه للثانيه اكس بو اكس موان 1 على اكس عند صفر هذه قاعده في الدرس، الا درتي التعويض المباشر راه غتعطيك فورم انديتيرميني ولكن هي قاعده في الدرس. شحال كتسوى؟ كتسوى واحد دونك هذه حتى هي كتسوى واحد. الوغ واحد ناقص واحد شحال كيسوى؟ كتسوى ليا زيرو. دونك لو ريزولتا ديال هاد لا ليميت هو صفر. لا كونكلوزيون شنو هي؟ واش ديريفابل ولا ماشي ديريفابل؟ ردوا البال عافاكم حيت راه في لا كيستيون راه المطلوب هو تيتودي لا ديريفابيليتي. حيت انا فاش كنصحح الفروض كنلقى بعض التلاميذ للاسف كيحبس هنايا، كيكون دار واحد الخدمه طويله يا اما كينسى ولا ما عرف شنو وكيحبس هنا. راه ما جاوبتيش على السؤال. دابا الجواب على السؤال شنو هو؟ امتى كتكون ديريفابل؟ ملي كتحسب الليميت وكتلقى عدد حقيقي نومبر ريال. امتى ما كتكونش ديريفابل؟ ملي كتلقى لانفيني بلوس ولا موان. حنا شنو لقينا هنا؟ صفر دونك راه ديريفابل حيت هو عدد. دونك شوف معايا دونك اف اي ديريفابل اون زيرو. اي نقدروا نزيدوا هذه القضيه اف بريم ديال زيرو شحال كتسوى؟ كتسوى ليا زيرو النتيجه اللي لقيت. اوكي هذه كنزيدوها فاش كتكون ديريفابل. نتمنى الفكره تكون واضحه وندوز لا دوزيام بارتي في هذا السؤال نيت ديال لانتربريتاسيون جيومتريك. الوغ كيف ما كنشوفوا في القواعد وفي الريزومي ديال لي زانتربريتاسيون جيومتريك في هذه الحاله اللي عندنا بيان سور لا فونكسيون راها ديريفابل في زيرو خصنا غير انتربريتيو نأولوا هندسيا هذه النتيجه. شوف معايا شنو غادي نكتب. ديما كنسبق لهم لي دوني يعني اون لا ليميت عند زيرو ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو شحال لقينا فيها؟ لقينا فيها صفر اللي هو عدد حقيقي. دونك في هذه الحاله شنو كتقول لنا القاعده؟ دونك سي دو اف لا كورب ديال اف ادمي اون واش هنا نقولوا في هذه الحاله اون دومي طونجونت ولا اون طونجونت؟ حنا ما حسبناش غير عند النص ديال زيرو يعني زيرو جهه اليسار ولا زيرو حسبنا عند زيرو كامل يعني عندي طونجونت كامله. دونك اون شنو؟ اون طونجونت. هاد لا طونجونت كي كتكون؟ اون طونجونت اوريزونتال او بوين اش من بوين واحد لو بوين دابسيس اللي الافصول ديالو او بوين دابسيس اكس كتساوي شنو؟ البلاصه فين حسبت الليميت زيرو. وهكا كتسالي لانتربريتاسيون ديال هذا السؤال وندوز للسؤال الموالي. اذا السؤال الموالي كيطلبوا منا فيه نحسبوا اف بريم كيف ما بغى يكون اكس من الانترفال 1 بلس لانفيني يعني نحسبوا المشتقه لا ديريفي ديال لا فونكسيون. وهذه المساله ديال حساب المشتقه واحد المساله اللي مهمه بزاف وضروري عافاكم انكم تكونوا ضابطين هاد القواعد هادو ديال كيفاش كنحسبوا الديريفي ديال لي فونكسيون. بيان سور حتى هذا الريزومي غادي تلقاوه في لو كونت انستغرام ديالي محطوط ديما باش وقت ما بغيتوه غتلقاوه ديسپونيبل. دونك ندوزو نحسبوا لا ديريفي ديالنا. هنا كرد البال مزيان الانترفال في هذه الحاله مهمه. علاش؟ حيت عندي جوج ديال لي فورمول هما بغاو كيف ما بغى يكون اكس في هذا المجال يعني هذا يعني هذه. دونك شوف شنو غنكتب اون بور توت اكس لدينا كيفما كان اكس في المجال 1 بلس لانفيني اف بريم دو اكس كتساوي شنو؟ كتساوي البريم الصيغه ديالها في هذا المجال يعني ديال هذه. دونك اكس ln اكس موان 1 موان ln اكس موان 1 كلها بريم. بطبيعه الحال دونك غنكتب في اف بريم دو اكس كتساوي بطبيعه الحال هنا نقدر نعمل عاد نحسب غتجيني بوكو ميو. دونك اكس هنا الا عملنا ln اكس بحال قبيله ln اكس موان 1 فاكتور دو اكس موان 1 كلها بريم كتساوي. شوف معايا عافاك هنايا هذه غنخدموا فيها القاعده ديال شنو؟ ديال او فوا في حيت عندي واحد الحاجه فيها اكس مضروبه في حاجه اخرى فيها اكس كلشي بريم. دونك شنو كندير؟ كندير الاولى بريم يعني ln بريم ديال اكس موان 1 مضروبه في الثانيه في اكس موان 1 زائد الثانيه بريم يعني اكس موان 1 بريم في ديك الاولى ln اكس موان 1. اوكي
ها الاولى ها الثانيه كتسوى لا ديريفي ديال هذه غتدينا القاعده ديال الديريفيت الان. كيفاش كنديروا نحسبوا الان بريم ديال شي حاجه؟ شوف معايا هنا ان بتي رابيل عفاكم. دونك الان ديال شي حاجه يو الا بغيت الديريفي ديالها هي شنو؟ هي داكشي اللي لداخل دير ليه بريم على نفسه. لا ميم شوز اللي غادي نابليكيو هنا، داكشي اللي لداخل يعني اكس موان 1 دير ليها البريم على نفسها على اكس موان 1 مضروبه في هاد اكس موان 1 اللي هنا زائد لا ديريفي ديال اكس موان 1 سهله. الديريفي ديال اكس واحد والديريفي ديال هاد واحد زيرو مشى في حاله. دونك واحد في الالان هي الالان ديال اكس موان 1 كتسوى لا ميم شوز اكس موان 1 بريم هي واحد على اكس موان 1 فوا اكس موان 1 زائد الالان ديال اكس موان 1. فينالمون غنلقاو باللي اف بريم دو اكس كتسوى شحال؟ هذا غيتختزل مع هذا غتبقى لي هنا واحد زائد الالان ديال اكس موان 1 وهذه هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون اللي كنقلبوا عليها. اللي في لا سويت ديال لا كيسيون قالوا لنا شنو؟ قالوا لنا ايتوديي سون سيني، درس الاشاره ديالها. راكم عارفين علاش غندرسوها؟ حيت غنحتاجوها من بعد في الطابلو دو فارياسيون. شوف معايا دابا اف بريم لقينا شنو؟ لقيناها كتسوى هذه. الاشاره ديالها مع الدقه الاولى ما نقدرش نحكم عليها، علاش؟ حيت واحد عارفينه موجب، ولكن هذا الالان ما عرفناش كي داير. شنو كنديروا في هذه الحاله؟ كنديروا ما يسمى فصل الحالات او لا ديستانكسيون ديال ليكا ولا ديسجونكسيون. اوكي عندنا بزاف ديال السميات. كيفاش كنديروا ليها؟ بسيطه بزاف. شوف معايا غنكتب هنايا pour toute x appartient لذاك الانترفال واحد بلس لانفيني وغندير جوج حالات. الحاله الاولى هي اف بريم دو اكس كتكون كبر من صفر وغنخدم عليها بوحديتها تلقى اكس كي كيكون. الحاله الثانيه هي اف بريم دو اكس كتكون صغر من صفر وغنخدم عليها كي غتكون. شوف معايا الاولى اف بريم دو اكس كبر من صفر امتى؟ اف بريم دو اكس هي هذه. دونك واحد زائد الان اكس موان 1 كتكون كبر من صفر. خدم لي على هذه صيفط واحد الجهه الاخرى يعني الان ديال اكس موان 1 كتكون كبر من واحد ناقص واحد باردون، لان الا واحد مشى للجهه الاخرى يولي ناقص واحد. من بعد صيفط لي الالان للجهه الاخرى، هادشي شرحته ديجا. الالان الا مشى للجهه الاخرى كيولي اكسبونونسيال دونك اكبر من اش من اكسبو ناقص واحد. اي فينالمون غنلقى باللي اكس اكبر من اش صيفط داك واحد الجهه الاخرى اكسبو موان 1 زائد واحد. ها حنا لقينا الاولى امتى اف بريم كتكون كبر من صفر؟ مني اكس كيكون كبر من هذا العدد. نفس الحاجه نديروها على الثانيه. دونك اف بريم صغر من صفر مني واحد زائد الالان ديال اكس موان 1 كتكون صغر من صفر، يعني مني الان ديال اكس موان 1 كتكون صغر من ناقص واحد، يعني مني اكس موان 1 كتكون صغر من شنو؟ صيفط الالان اش كيولي؟ اكسبونونسيال ناقص واحد. ايوا اخيرا صيفط لي داك واحد الجهه الاخرى يعني مني اكس كيكون اصغر من اكسبو موان 1 زائد واحد. وهكا كنكونوا لقينا لو سيني ديال اف بريم. بطبيعه الحال نقدروا نجمعوه في طابلو واحد، طابلو دو سيني بسيط بزاف. شوف معايا غندير هنايا اكس بطبيعه الحال هنايا خدامين غير في المجال واحد حتى بلس لانفيني، وهنا غنكتب اف بريم دو اكس. شنو هو العدد اللي كيقسم الاشاره ديالها اللي قبل منه ولا بعد منه كتبدل الاشاره؟ هو هذا اكسبو موان 1 زائد واحد. هذا راه كله غير واحد العدد، الا حسبتي راه غيعطيك واحد فاصله شي حاجه. بيان سور هي كتنعادم هنايا داكوغ. الا درنا بلاصه اكبر صفر راه تساوي صفر راه غادي تخرج لنا كتساوي هذه، دونك كتنعادم هنايا. شوف معايا عافاك مهم بزاف تعرف تعمر هذه الاشارات. شوف مني اكس كيكون في هذه البلاصه، في هذه البلاصه يعني هو كبر من هذا العدد. كي كتكون اف بريم شوف معايا اكس في هذه البلاصه يعني كبر من هذا العدد. قلب عليها فينا هي اكس كبر من هذا العدد، واش هذه ولا هذه؟ بيان سور هذه. كي كتكون اف بريم كتكون كبر من صفر، دير هنا زائد. ها هي في هذه البلاصه عاوتاني اكس كيلعب هنا يعني صغر من هذا العدد. اوكي اكس كيلعب هنا يعني صغر من هذا العدد. اكس صغر من هذا العدد هي هذه. كي كتكون اف بريم كتكون صغر من صفر هي ناقص. وهكا كنكونوا سالينا لو سيني ديال اف بريم اللي بطبيعه الحال غنانفيستيوه باش نجاوبوا على السؤال الموالي. اوكي دونك السؤال الموالي قالوا لنا فيه دريسي لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون اف في الانترفال 1 بلس لانفيني. دونك السؤال واضح وباين باش غادي غنخدموه بالاعتماد على لو سيني ديال ديك لا ديريفي اللي حسبنا. يعني هذا الطابلو السيني هذا اللي قديناه هو اللي غنستغلوا لي سيني اللي فيه باش نصاوب طابلو دو فارياسيون. الامور بسيطه بزاف. شوف معايا اول حاجه نطراسي ان طابلو اللي غادي نجمع فيه ما بين لو سيني ديال اف بريم وما بين لي فارياسيون ديال اف. دونك هنا اكس كيفاري من واحد حتى بلس لانفيني حيت هو الانترفال اللي بغاو.
بطبيعه الحال واحد ما معرفاش فيه لا فونكسيون حيت هنايا اوفير، دونك حتى حنا كننزلوا هذا الخط هنا باللي راه ما مداخلش في الطابلو دو فارياسيون. هنا كنحطوا اف بريم دو اكس وهنا كنحطوا لا فونكسيون اف. اف بريم دو اكس كي داير لو سيني ديالها كتكون سالبه حتى كتوصل للعدد اكس بو موان 1 بلس 1 كتنعدم فيه، ومن بعد كتكمل موجبه، وهذا الشيء شفنا كيفاش درسناه هنايا. ابري كنستنتج لي فارياسيون، دونك طالما اف بريم هنا سالبه يعني لا فونكسيون هنا غتكون ديكرواسونت، طالما بوزيتيف هنا يعني لا فونكسيون غتكون كرواسونت. بطبيعه الحال الا عندي لي ليميت انا عارفهم راه كنقدر نعمر، مثلا عند بلس لانفيني شحال كنا لقينا فيها سي جو مو رابيل بيان ان لا ليميت عند بلس لانفيني ديال اف كنا لقينا فيها بلس لانفيني، دونك كنحط هنايا بلس لانفيني. هنا بطبيعه الحال كنحط ليماج الصوره ديال هذا العدد يعني ديال اكس بو موان 1 زائد 1 بالداله اف، يعني غنمشي لا فونكسيون اف ونعوض هنا باكس بو موان 1 بلس 1، داك العدد اللي لقيت هو اللي كنحط هنا. الفكره نتمنى تكون واضحه بزاف، وندوز للسؤال الموالي. اذا في هذا السؤال قالوا لنا دوني ليكواسيون دو لا طونجونت تي à la courbe C de F le point d'abscisse x égale à 2. نعطيو معادلة المماس المستقيم المماس بطبيعة الحال المنحنى C de F في النقطة ذات الأفصول x كتساوي جوج. ان بتي رابيل، القاعدة باينة بزاف. شوف معايا ليكواسيون ديال لا طونجونت C de F في ان بوان اللي لابسيس ديالو يعني اللي الأفصول ديالو هو العدد A، يعني x ديالو كيساوي A. شنو هي ليكواسيون؟ سميتها ديما y، اوكي؟ حيت سي اون ايكواسيون ديال اون دغوات، هي معادله مستقيم. ايكغيك كتساوي شنو؟ كتساوي اف بريم دو ا، يعني شد اف بريم عوضها با عامل شنو؟ الاكس ناقص داك لا زائد اف دو ا. داكشي اللي غنحاولوا نديرو هنايا ديريكتومون. شوف معايا عافاكم، غنكتب ايكغيك كتساوي اف بريم دو ا. شكون هو ا بالنسبه لي هنا؟ جوج، دو جوج، عامل الاكس ناقص الأ يعني ناقص جوج زائد اف دو أ يعني اف دو جوج. غتخصني هاد اف بريم دو جوج ياك منين غنجيبها؟ غنمشي لاف بريم ونعوضها بجوج. رابليفو بيان كو اف بريم ديالنا دو اكس شنو كنا لقينا فيها؟ بيان سور في الانترفال 1 بلس لانفيني، حيت جوج كاينه في هذا الانترفال، دونك راه كنخدموا على لا ديريفي ديال هادي. كنا لقينا فيها واحد زائد الالان ديال اكس ناقص واحد، دونك اف بريم ديال جوج اش غتكون؟ غتكون واحد زائد الالان ديال جوج ناقص واحد، يعني واحد زائد الالان جوج ناقص واحد هي واحد، يعني واحد زائد الان واحد صفر يعني واحد. دونك كتسوى، دونك غنكتب هنا y كتساوي اف بريم دو جوج هي واحد عامل اكس ناقص جوج زائد اف جوج. اف جوج خاصني نحسبها. شوف معايا كذلك اف جوج واش غنخدم بهادي ولا بهادي؟ انا بغيت ديال جوج. امتى اكس يقدر يساوي جوج؟ واش في الانترفال الاول ولا الثاني؟ جوج فين كاينه؟ كاينه في هذا الانترفال لو دوزيام انترفال، يعني غنخدم بهادي. غنحسبها مونطالمون. جوج ناقص واحد هي واحد، الين واحد صفر، هادي مشات. جوج ناقص واحد هي واحد، الين واحد صفر، ضربات في هادشي كلشي صفر، دونك زائد صفر. نتوما تقدروا تحسبوها بشويه عليكم وتاكدوا. ايكغيك كتساوي شنو؟ نشر ليا هادشي، واحد في اكس اكس، واحد في ناقص جوج ناقص جوج، وهذه هي ليكواسيون ديال لا طونجونت تي لا كورب سي دو اف لو بوين دابسيس اكس ايغال 2. نتمنى تكون باينه، وندوز للسؤال الموالي. Donc la question 7 قالوا لنا فيها calculer f second de x pour tout x appartient لواحد plus l'infini، يعني خصنا المشتقة الثانية لا دوزيام ديريفي ديال لا فونكسيون f في هذا الانترفال. باينة الطريقة، نمشيو نحسبوها. شوف معايا، أول حاجة غنكتب on a pour tout x لدينا كيف ما بغى يكون x من الانترفال واحد plus l'infini. f seconde de x غتكون هي شنو؟ هي f بريم دو x عاود ليها البريم مره اخرى ياك؟ دونك شنو هادشي غيعطيني؟ f seconde de x شكون هي؟ f بريم شنو كنا لقينا في f بريم في هذا الانترفال؟ لقينا فيها واحد زائد ln x موان 1 كلها بريم. سيتادير اش كتسوى؟ حسب لي الديريفي ديال هادي، واحد بريم باين هو زيرو زائد الديريفي ديال هادي شنو هي؟ ln u. اش كنديرو؟ كنديرو الديريفي لداكشي اللي لداخل على نفسه هو نيت. دونك كتساوي، غنكتب هنا اف سكوند دو اكس شنو كتسوى؟ صفر مشى في حالو. شحال هي الديريفي ديال هذا؟ اكس هو واحد وواحد زيرو مشى على
x moins 1 وهذه هي لا سكوند ديريفي اللي كنقلبوا عليها. قالوا لنا اوسي في نفس السؤال étudier son signe sur le même intervalle، ندرسوا الاشاره ديالها في نفس المجال. شوف معايا عافاك، الاشاره ديال هذه فيها البسط والمقام، واش شي واحد نقدروا نتاكدوا منه؟ وي البسط هذا النيميراتور راه هو واحد موجب، كيبقى ليا غير لتحت خصني نعرف الاشاره ديالته. بسيطه بزاف. شوف معايا كي غنديروا لها. بطبيعه الحال كاين اللي غادي يخدمها بالطابلو دو سيني حتى هي صحيحه، ولكن كاين ما اسهل ودغيا اون بور توت اكس ابارتيان لانترفال 1 بلس لانفيني. اش كنعرف على اكس كبر ولا صغر من اش؟ صغر من بلس لانفيني بطبيعه الحال، ولكن كبر من اش؟ كبر من واحد، حيت صغر من بلس لانفيني ما عندها فاش تفيدني. اكس كبر من واحد في هذا المجال، انا متاكد باللي اكس راه كبر من واحد واكبر قطعا حيت مجال مفتوح. يعني شوف الا جبت هذا واحد جبته لهنا، يعني اكس موان 1 دونك تكافي اكس موان 1 كبر من اش؟ كبر من صفر. من بعد الا شديت هذا الشيء قسمت عليه واحد، دابا هاد اكس موان 1 اللي هي اكبر قطعا من صفر يعني موجبه قطعا موجبه، قسمتي عليها واحد، كي غتولي الاشاره ديالها؟ واش غتولي سالبه؟ لا. وردوا البال عفاكم، بزاف ديال التلاميذ كيديروا هذا الخطا، حيت كيقول لك في المقلوب كنقلبوا الرمز. ايمتى هذيك؟ الا كانت تكبر ولا صغر من عدد ماشي من صفر، حيت هنا كنهضر على لو سيني، على الاشاره. هو هذا موجب، الا قسمتي عليه واحد واش غيولي سالب؟ غير باللوجيك. نو بيان سور كو نو. دونك عندي واحد على اكس موان 1 ديما غتبقى كبر من صفر. ما تقلبش ليا الرمز وتقول لي حيت المقلوب، لا راه هنا كنهضر على لو سيني، على الاشاره، وهذا موجب قسمتي عليه واحد واش غيولي سالب؟ لا. دونك الاستنتاج دونك pour toute x appartient l'intervalle 1 plus l'infini. هذه شكون هي؟ راه هي نيت اف سكوند، يعني اف سكوند دو اكس راها شنو؟ اكبر قطعا من صفر. وهكا كنكونوا جاوبنا على لا كيستيون ديال الحساب ديال لا دوزيام ديريفي ou le signe ديالها. ندوزو لاخر سؤال. Alors, la question numéro 8, on nous a demandé de dresser le tableau de concavité de la courbe C de F, l'intervalle 1 plus l'infini. Bien sûr, ce tableau, on va le dresser en se basant sur le signe اللي عاد درسنا ديال F seconde. يعني كنعتمدوا على le signe ديال F seconde باش نحطوا الطابلو de concavité، يعني جدول التقعرات. Alors تبع معايا عافاك، غندير ديريكتومون واحد لو طابلو اللي غادي تكون فيه X الفوق، بيان سور كتفاريي من 1 حتى بلس لانفيني، غتكون فيه اف سكوند دو اكس واللي غنحطوا فيها لو سيني ديالها، وغتكون فيه هنا شوف شنو كنكتب سي دو اف. اوكي دونك هنايا عندنا اش نقدر نقول على لو سيني ديال اف سكوند؟ راه ديجا لقينا باللي كيف ما بغى يكون اكس في هذا الانترفال اف سكوند ديما كبر من صفر، يعني ديما موجبه. الوغ غنحط بلس. Par conséquence, la concavité de la courbe qui غتكون bien sûr convexe. كنكتب هنايا convexe. الا بغيت نكتبها هنايا نكتبها، سينو كنكتفيو غير بالرمز ديالها. نتمنى تكون هاد لا كيسيون مفهومه، ويكون هاد الشيء كامل اللي درناه اليوم في هاد لا فيديو كلير. درنا بزاف ديال الحوايج اللي ممكن يتحطوا لكم في ليكزامان. القواعد والملخصات كيف ما قلت لكم ils sont disponibles sur mon profil ديال الانستغرام، في واحد ليكون تما، في واحد الكاتيجوري خاصه بلي ريزومي اللي غتبقى ديما تما باش وقت ما احتاجيتوهم ترجعوا لهم وتلقاوهم. كان معكم الاستاذ اسحاق غانم، نشوفكم ان شاء الله في فيديو بروشين، ومن هنا لتما خليتكم في امان الله.